ال XP للصبح، ال XP ضل بتاخدوا XP من هون للصبح. شوفوا انزلوا هيك دقيقتين بتضلوا بتلفلوا للصبح. السلام عليكم، شلونكم يا اساطير؟ اليوم جبنا لكم glitch ال XP. كيف تلفلوا XP، كيف بتاخدوا XP من هذا الطور، من هذا الطور. هذا الطور ما بيخلص ال XP، بتضلوا بتاخدوا XP XP 25,000 XP بيعطوكم اول مرة، بعدين بترجعوا بتموتوا، بعدين بترجعوا تلعبوا الطور نفسه يعطوكم 25,000 XP مرة تانية. هذا هو. اللي حابب يشوف المقطع let's go، مشاهدة ممتعة، وما تنسونا ب like وتعليق حلو، ولا تنسوا code item shop زوم 93 93. تابعوا الفيديو. هون راح ننزل. هنا عدة مناطق فيا، شفتوا كيف؟ في هاي وفي هاي. هون ما في، لا في هون كمان. شوفوا شوفوا ال XP. شوفوا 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 ال XP. شوفوا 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 ال XP، ال XP للصبح، ال XP ضلوا بتاخدوا XP من هون للصبح. شوفوا انزلوا هيك دقيقتين بتضلوا بتلفلوا للصبح. شوفوا شوفوا، يعني لحقوا حالكم قبل ما تتسكر. شوفوا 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 للصبح ما بيخلص XP. لحوا لحوا حالكم وعملوها. شوفوا يعني لفدوا دغري دغري بتلفلوا، يعني كل ما بتنزلوا بترجعوا بتساوموها، بتسووها مرة تانية. شوفوا شوفوا يا ارنب اتركني. شوف بترجعوا بتضلوا بتلفلوا، بتضلوا بتلفلوا الصبح. اليوم رح ننزل هون، هون ابعد شي عن الناس، ورح نجيب ال XP. okay، glitch ال XP اليوم، glitch ال XP. شوفوا كيف رح تفللوا XP، رح تفللوا XP بهذا الطور. بتضلوا بتنزلوا، بتضلوا بتنزلوا، بتفتحوا اللعبة قد ما بدكم، بتضلوا بتلفلوا XP. يعني لحقوها قبل ما تسكر هاي الطريقة. XP للصبح. شوفوا ال XP للصبح، للصبح عندكم ال XP. انزلوا بهاي المنطقة او بهاي المنطقة، بس هاي المنطقة اريح لكم. لا هون، هون بتنزلوا او هون، بس هون اريح لكم مشان ما في حدا منتبه لكم. يعني لفلوا XP، يعني طريقة كل الناس عم تلفل هلا، يعني لحقوها قبل ما تسكر عليكم الطريقة. رح ننزل كمان level XP كمان. ما في حدا معنا نازل، يعني حتى بالسفينة في منا. خلينا ننزل ال level XP كمان، نجرب الطريقة راح تضل شغالة. ليك عن هون وفي هون وفي هون وفي هون. شفتوا؟ ليكو ليكو هذا، شفتوا وينه؟ هذا نازل level XP، انا متأكد. في واحد نزل هنيك. شوفوا شوفوا، لك يا حيوان قتلني. شوفوا الحيوان قتلني وانا ما بدي اقتله. شفتوا كل الناس عم تلفل XP، كلكم لحقوا حالكم ولفلوا XP للصبح معكم. يعني كل ما بتدخلوا game بترجعوا بتلفلوا، كل ما بتخلصوا رجعوا موتوا ورجعوا شو اسمه لفلوا من اول جديد. يلا بنشوفكم بخير وتضلوا بخير والسلام عليكم. لا تنسونا الكود ال item shop زوم 93 93.